Gümüşledim ya lelel ya lelel, sapını gümüşledim ya lelellim. Ben yarimin ismini ya lelel ya lelel, mendilime işledim ya lelellim. Amanın بيبي، انا ما اريد اتزوج هاي، اريد اتزوج مروه، احبها. اسكت لك اثول، بالزواج اكو بركة. انت راح تحب كوثر مثل ما حبيت هاي المايعة، لا تخاف، انا متأكدة راح تحبها ابني. اختي لا تزعلين، لا تبكين، فدوة. قال لي ليش تزعلي نفسك هيجي؟ اهدي يا عيني. شنو ما تشوفون عارف دا يتزوج قدامي؟ يعني كلش صعب هذا الشيء، شلون انا اتحمله؟ طبيعي هالشيء، راح حبيبي مني ديا. ما دا اصدق الكل تزوجوا، حتى ابو نص عقل عمو عارف تزوج، وانا ما تزوجت بعد. لك شبيك انثولتي؟ سكتي سكتي، فضحتينا، لا حد يسمع، عيب. أنا مستحيل أتزوج عارف، ما حبيت طبعا أبد، ما أحبه. لعد ما دام ما تحبي ليش تتزوجين كوثر؟ اي روحي لأهلك، رجعي روحي. إيه؟ ما أقدر أرجع على القرية، أنا قلت لهم رايح أتزوج ببغداد، بالقرية ما حد أخذني، هسه شلون أرجع مرت الله؟ باعي علي كمال جاب رستم، رستم من شافك حبك ويريد يتزوجك. صدق؟ تحكي صدق تريد تتزوجني؟ اي صدق، اريد اتزوجك عيني. تأخرت هواي، بيبيتي راح تزوجني. اي بس اكو مجال تنهزمون. اي تقدرون تنهزمون اختي. اي انهزموا وتزوجوا. ايه شوفي شنو خطر لي، راح نلبس فستانك المروة على اساس انتي. يصير يعني؟ يصير. كلش حلو يصير. اي تمام العاد. يلا انتو جيبوا مروة، يلا يلا يلا. تمام. روح يلا روح يلا. دلال، هالفستان كبير علي كلش، دباعي عبالك خيمة، أنا ما أقدر أتزوج بهاي الصورة. لا تخربطين مروة، أنت تردين تتزوجين عارف لو لا؟ أريده، طبيعي هالشي. لا عاد بهالفستان تتزوجين. ها بس خلينا نعبيه بشي حتى تبينين سمينة. ايوه الا خالة خديجة راح تعرف لعبتنا. ايش دا تسوون؟ تعالي تعالي. جتي العروسة جتي. يلا عيني يلا تعال تعال يلا يلا يا عروستك. عافية عافية. انت ليش قالب وجهك هيك عارف؟ ليش ما اقلب؟ ما راح اتزوج بنية اللي احبها. يبو والله لو تباوع لغيري وتخوني اكسر راسك. ايش دا تقولين انتي؟ عمري هاي اني. اجا الحاكم. يلا عشب يلا. يلا عيني يلا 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 تعالوا، يلا كل واحد بفستانه قعدوا. أعزائي الضيوف، الشباب قدموا معاملة زواج يمنة، وحسب ما نشوف ماكو أي مانع بزواجهم. هسه بحضور الشهود والضيوف أسألكم، عارف بيك أنت تقبل ست كوثر تصير زوجة إلك؟ أقبل. اي عافية عافية. ست كوثر تقبلين عارف بيك زوج اي إلك؟ اقبل. وانتو تشهدون؟ اي. لعد وقعوا لي هنا. تفضلي. كوثر انت ضعفتي بنتي؟ اي بيبي مو كنت دا اتحضر للعرس لذلك ضعفت، طبيعي هالشي. هاي شنو؟ مرة انت جاي تقشمريني مو؟ راح اموتك انا. بيبي اوقفي. اوقفوا لي، اشرح لك. انا بس اعلمكم. خلي تعالوا أخذك. تعالوا اشوف. بيبي. تعالوا لك اكوي. بيبي. تعالوا. بيبي. اليوم.